السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله مساءكم بالمسرات. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، ونصلي ونسلم على خير خلق الله النبي الأمي محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أسأل الله بمنه وكرمه كما جمعنا في بيت من بيوته أن يجمعنا بهذه الوجوه في الفردوس الأعلى من الجنة. أسأل الله كما أخرجكم من بيوتكم متوجهين إلى هذا المسجد تبتغون ما عنده امتثالا لأمره في تأدية هذه الفريضة، أن يرفع قدركم وأن يعلي نزلكم وأن يبيض وجوهكم وأن يشرح صدوركم وأن يجعلنا وإياكم مباركين أينما كنا. شكر الله للشيخ خالد ومن معه من فريق العمل في هذا الجامع، وأسأل الله أن يجعل أعمالنا جميعا خالصة لوجهه الكريم. سبحان الله، ونحن نتحدث عن حياة النبي صلى الله عليه وسلم وتلك التعاملات النبوية التربوية مع أصحابه. كان ذلك ديدنة صلى الله عليه وسلم، يعلمهم يربيهم يوجههم. لماذا؟ حتى يهيئ أولئك الناس لحمل الرسالة. الصحابة بشر ليسوا من أهل العصمة، فالعصمة للرسل. هم بشر يتصرفون كما نتصرف ويخطئون كما يخطئ الناس، لكني أقول لكم أن تلك الأخطاء هي محدودة وأخطاء معدودة في بحر حسناتهم رضي الله عنهم وأرضاهم. لكن الهدف أن ننظر إلى تلك المعالجات النبوية، ما أحوجنا لها في بيوتنا وفي مدارسنا وفي تعاملاتنا، حتى ننزل الناس منازلهم، وحتى لا نمحو فضائل الناس، وحتى لا نجعل الزلة الواحدة تمحو تلك الحسنات التي جمعها ذلك الشخص. النبي صلى الله عليه وسلم في موقف حاطب بن أبي بلتعة ابن عمرو بن عمير اللخمي، هو ليس من قريش، هو حليف لقريش، وكان يمتهن التجارة وأصبح صاحب مال. كان رجل، ولعلكم تتعجبون من هذا الأمر الذي ذكرته، كان رجل فصيح وسيم، صابر، يدير الأمور. هذه سوف يكون لها مجال في اختيار النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه. أسلم قديما، وكان من السابقين الأولين من المهاجرين الذين رضي الله عنهم وأرضاهم. كان محبا للنبي صلى الله عليه وسلم، كان من أهل بدر والمهاجرين الأولين خير من الأنصار، وأهل بدر خير من أهل أحد، ومن أسلم قبل الفتح خير ممن أسلم بعد الفتح. حاطب رضي الله عنه وأرضاه كان يجله النبي صلى الله عليه وسلم. أنا لا أذكر لكم قصة، لكني أذكر لكم هذه الشخصية وفضيلتها وتلك التربية وتلك المكانة، وأنه بشر من البشر، وأنه وقع في زلة، لكن كيف عالج النبي صلى الله عليه وسلم هذا الخطأ. قاتل في بدر وفي أحد وحضر الحديبية. واسمع النبي صلى الله عليه وسلم في حديثه يقول: لا يدخل النار من شهد بدرا والحديبية. وهذا حديث صحيح. هذا صك في يد من حضر بدر وأيضا الحديبية، ومع ذلك يقع ببشريته. هذا الصحابي
عندما ذكرت لكم وسامته وجماله وهيئته وفصاحته ورزانته، لأن النبي صلى الله عليه وسلم اختار ذوي الهيئة الجميلة ليكونوا رسل إلى الأمصار، فحمل حاطب رسالة إلى المقوقس ملك القبط عندما أرسل إلى هرقل دحية ابن خليفة الكلبي، وسيم جميل تجله العين حينما ينظر، كان يتمثل به جبريل عليه السلام، وكذلك حاطب من جماله حتى يكون ذا هيئة حينما يدخل على ذلك الملك، حتى أنه حينما قال له المقوقس أتقولون أن نبيكم نبيا؟ قال نعم وأشهد ذلك. قال فلماذا لم يدعوا على قومه فيستأصلهم وقد أخرجوه من مكة؟ قال أيها الملك إن نبيكم عيسى عليه السلام قد أراد قومه قتله فرفعه الله إليه، فلماذا لم يدعوا على قومه بالاستئصال؟ قال حكيم أتى من عندي حكيم. وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم بذلك حينما حمله بالهدايا، ومنها ماريا القبطية رضي الله عنها وأرضاها أم إبراهيم ابن النبي صلى الله عليه وسلم. نأتي إلى السنة 9. أراد النبي صلى الله عليه وسلم بعد غزو في السنة 8 أن يغزو مكة لأنهم نقضوا العهد، فكتب فجاء حاطب يفكر، شوف ببشريته، هذا الفضل العظيم وهذه المنزلة يقع وتزل قدمه، نعم بشر. ماذا فعل؟ خان خيانة عظمى. جاء مع تلك الجارية سارة، جاءت من مكة، قال النبي صلى الله عليه وسلم وهي مولاه لبني هاشم، قال يا سارة أجئت مسلمة أم غير ذلك؟ قالت لا غير ذلك، إني أتيت لتعطيني مما عندك من المال. فقال لبني هاشم أعطوها، فأعطوها جملا وأعطوها ملابس وأعطوها أرزاق. شوف، فاستغل حاطب هذا الموقف وكتب كتابا لأهل مكة يقول فيه إن محمد صلى الله عليه وسلم ينوي غزوكم بجيش كالليل يسير كالسيل، وأقسم بالله لو سار إليكم وحده لانتصر عليكم. ثم أعطى هذه المرأة، ثم وضعتها في ضفيرتها في عقيصتها، ثم ركبت البعير الذي أعطيت صدقة، ثم توجهت بها إلى مكة. تأتي المعجزة، ويأتي جبريل عليه السلام ويخبر النبي صلى الله عليه وسلم، فيدعي علي قريب وحافظ سره وحافظ الأمانات ومن نام في فراشه وصهره وابن عمه، ويدعي حوارية الزبير بن العوام ابن عمته، ويدعي المقداد بن عمرو من كندة من مسلمي الأوائل، وهو أول فارس يركب فرس في الإسلام، وهو من محبي النبي صلى الله عليه وسلم. فأرسلهم وقال يا علي الحق بالمرأة الضعينة في روضة خاخ في حمراء الأسد، يعني قريب من الحليفة الميقات. قال فإن معها كتابا فخذه. فلحق بها على مسيرة يوم وليلة، فلحق بها علي والزبير والمقداد، يعني أوقفاها وقال اعطينا الكتاب. قالت ما عندي شيء. قال والله إني أصدق النبي صلى الله عليه وسلم وما كذب، نصدقه بخبر السماء يأتي من السماء، ولا أصدقه في كتاب، أخرجي ما عندك، وإلا جردتك تسيرين في الصحراء عارية. لكن انظر، هذه العربية خشيت على نفسها والعار والفضيحة، فقالت صدوا عني، ثم أخرجته من ضفيرتها وجاء به إلى النبي صلى الله عليه وسلم. المعالجة، استدعى حاطب. شوف، قال يا حاطب، أول شيء بالاسم حتى لا ينزل من مكانته وفضله. تخيل أمامك ابنك أخطأ، تخيل أمامك جارك، تخيل أمامك أخيك، يعني قريبك، هذه التعاملات، وهو يأتي فزع إليك،
ثم تقول يا حاطب يا فلان باسمه، هذا أول الاطمئنان. يا حاطب ما حملك على ذلك؟ فتح الكتاب قال يا رسول الله والله ما كتبته ردة عن الإسلام ولا طمعا في الكفر ولا نصرة للكافرين، ولكني حليف ملصق بهم وليس لي يد، وكل هؤلاء لهم يد في مكة يحمون أهلهم وبيوتهم وأموالهم إلا أنا، فأحببت أن تكون لي يدا عندهم يحمون أهلي، وقيل أمة، أهلي ومالي وبيتي. الثانية، شوف المعالجة الثانية في رفع تلك النفسية، قال صدقكم. قال عمر يا رسول الله يسمع. ترى عمر يقول النبي صلى الله عليه وسلم العلم عند هذا، الحكمة عند هذا، الدين تقمصه كامل. عمر لو كان نبي بعده لكان عمر، ومع ذلك وهو جالس في المجلس شوف الفرق بين المربي ومن كان معه. فاتت عمر يقول الأولى يا حاطب، الثانية صدقكم، ومع ذلك يقول عمر مرني فلأضرب عنقه فقد نافق. فيأتي الاطمئنان فيقول لا يا عمر، يعني ما نافق، ترى هذا من أصحاب الفضيلة والهيئات، أقيلوا لذوي الهيئات عثرتهم إلا الحدود. طيب زلة واحدة تمسح حسناته يا عمر. لعل الله اطلع على أهل بدر في البخاري فقال ادخلوا الجنة، وفي رواية أحمد أنه قال لعل الله اطلع على أهل بدر فقال اعملوا ما شئتم فقد غفر الله لكم. وفي الحديث الثاني لا يدخل النار من شهد بدر والحديبية. خلاص يا عمر، هذا صاحب مكانة. أنت نسيت الإسلام المبكر، نسيت فضله، نسيت مكانته. هذه معالجة النبي صلى الله عليه وسلم. نأتي إلى الدروس سريعا ولن أطيل. الدرس الأول: كلكم خطاؤون وخير الخطائين التوابون. لو لم تذنبوا لذهب الله بكم ولجاء بقوم يذنبون ثم يتوبون ثم يستغفرون فيغفر الله لهم. يعني كل البشر أصحاب خطيئة، والله يقبل تلك التوبة لأنه يفرح إذا رفع العبد يديه لا يردها خائبتين. إذن كل البشر خطائين إلا الأنبياء والرسل. يعني أن حاطب وفضيلته ومكانته وعمر وأبي بكر وعلي والعشر المبشرين بالجنة والمهاجرين وأصحاب الشجرة، وأيضا من أثنى عليهم النبي صلى الله عليه وسلم بيقعون في الخطأ. لكن أريد منكم أيها الصحابة، وأريد منكم أيها الخلفاء، وأريد منكم يا من يأتي بعدهم ألا تنقصوا من قدرهم. وأيضا حتى يعلم الناس أن الصحابة ليسوا منزهين، حتى لا يأتي من يقدسهم وأنهم لا يقعون في الخطأ، بلى يقعون في الخطأ. الأمر الثاني: إقالة العثرات. ما أحوجنا لها أن نقيل العثرات، ومن أقال عثرة مسلم قال الله عثرته يوم القيامة، ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. أقيلوا لذوي الهيئات عثراتهم إلا الحدود. هذا كلام النبي صلى الله عليه وسلم، فلا نتمسك بالزلة. الأمر الثالث وهو مهم جدا: ألا نمسك على الناس زلاتهم، فكلك عورات وللناس ألسن. ولا تشمت بأخيك فيعافيه الله ويبتليك. لا نمسك هذه الزلة على فلان، نأتي وننظر إلى هذه الزلة البسيطة ثم نمسح تلك الحسنات العظيمة. فعل وفعل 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 أجودي، لكنه وقع في خطأ، خلاص نمسك بهذه. ما تذكر فعل كذا وكذا وكذا، يأتي ليخطب ابنته، تخطب ابنته، فأقول لا والله أنه نعم، وأنه صاحب فضيلة، وأنه مصلي، وأنه ينفق، وأنه مع أهل الأولى، وأنه صاحب جميل، لكن ويجيب صغيرة جدا. النبي صلى الله عليه وسلم علمنا من هذه القصة حتى لا نمحو زلات الناس، لا نمحو حسنات الناس، ولا نتمسك بزلات الناس. فاليوم فلان يقع، ومن شمت به وضحك به يقع في هذه الشماتة. هذه معالجات النبي صلى الله عليه وسلم. ولا نزل في حاطب: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة. ترى نزلت في حاطب.
ترى فعل فعل عظيم جدا، لكن انظر إلى هذه المعالجة. ما أحوجنا في بيوتنا، ما أحوجنا مع أبنائنا، ما أحوجنا مع بناتنا، ما أحوجنا مع أصدقائنا. ترنا نقاطع أصدقائنا 4 سنوات 5 سنوات، بس رسالة قال واحد إنه والله ترى تكلم فيك كلمة ولا بقول لك الشيء، خلاص حملتها وقاطعته وحذفته من جوالي وحضرته. لماذا لا نسير على هدي النبي صلى الله عليه وسلم في هذه المعالجات، وما أكثرها في الهدي النبوي؟ أسأل الله يجعلنا وإياكم من الموفقين، وممن يسير على هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وممن يتخذ هذه السنة منهاجا وشريعة له، فوالله أن يفوز وأن يعلو وأن يسعد في دنياه وفي آخرته. بيض الله وجوهكم، رفع قدركم، أعلى نزلكم. اللهم يا حي يا قيوم، من حضر معنا، من أحب هذه المجالس، اللهم اشرح صدورهم، اللهم نور قلوبهم، اللهم من كان منهم بحاجة إلى قضاء دين، اللهم فرج كربهم واقض ديونهم، وسع عليهم وارزقهم رزقا حلالا طيبا مباركا. اللهم من كان من هؤلاء بحاجة إلى ولد صالح وكلنا ذلك الرجل، اللهم اصلح أبناءهم، اللهم رد ضالهم إلى رشده، وخذ بنواصيهم إلى الخير والتقى والصلاح. اللهم وفقهم في دراستهم وفي وظائفهم وفي زواجهم، واجعلهم بارين بآبائهم أحياء وأمواتا. اللهم يا حي يا قيوم أصح أجسادهم، اللهم اصلح نياتهم وذرياتهم، اللهم وسع في أرزاقهم يا حي يا قيوم. اللهم انصر جنودنا في كل مكان، اللهم من أرادنا وبلادنا وأمننا ومقدساتنا وقرآننا وحكامنا بسوء فأشغله في نفسه واجعل تدبيره تدميرا له. اللهم وفق خادم الحرمين الشريفين ونائبه لكل خير، اللهم أمدهم بالصحة والعافية واكفهم شر الأشرار وكيد الكائدين. شكر الله لكم وأعتذر عن الإطالة، وصلى الله وسلم على رسوله. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.